ب8:30. أحرار تلبيسي. حرائر تلبيسي. نحن حرائر تلبيسي. أنا قدمت أولادي شهداء للثورة، رح للشهيد ورح للمصاب، ونحن النسوان تلبيسي مالنا دايرين. ضربوا لي بيتي في برميل، ضربوه ب 72 دبابة، 72 ما أثرت على غبرة صرمايتنا. جابوا برميل، برميل ضربوه في دارنا، لك ما أثر غير على إيدي، انجرحت جرح صغير، ليك ها عم بحركها، ما أثرت غير على إيدي. ونحن مستعدين لك للنظام السوري ولا إيران ولك ولا روسيا ولا الصين ولا حزب اللات، ونحن مالنا دايرين عليهم. كل هدول القوات العظمى اللي عم يستعملوها معنا كلياتهم ما بسوا غبرة صباط سائر عنا. يوقفوا زلمة لزلمة، يوقفوا 10 لزلمة، نحن بالفرد بس منقاتل، نحن في البارودة بس منقاتل، نحن بالبمبكشن منقاتل. لا عنا دبابات ولا عنا، بس العدو إن شاء الله تعالى بهذا رح، بهي رح نحرر سوريا، بهاي رح نحرر سوريا. نسوان تلبيسي، حرائر تلبيسي هي اللي رح تتجند وتتسلح وتعوض اللي راح من رجالها ورجالها. كل نحن شهدائنا على الجنة وموتاهم على النار، على النار. لك وينك يا بشار؟ لك وقف بين ايدي، انا مرة، انا مرة، وقف انت وعيلتك كلها الاسدية. لك الكلاب مو اسد، عيبي على اللي بقول اسد، هاي عيلة كلاب. وانا ماني خايفة ولاني دايرة عليهم، وكلهم كلاب. ويهدم تلبيسي كلها مانا دايرين، وتهدم تلبيسي كلها مانا دايرين، لاني رح نعمر بدالها. لك بنقعد بكوخ بس نحرر تلبيسي وسوريا كلها من الطاغي بشار ونظامه الفاشل الغاشم الغبي. لك عم يقتل الناس في بعضها، ما هو عرفان اني كله هذا شعبه. حدا بيقتل شعبه؟ بس لانه خاين 100% ومليون في المية. ونحن النسوان رح نتحداه، نحن النسوان رح نتحداه. الله أكبر، تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر، والعزة لله. لا إله إلا الله.